تعلمت الله يسلمك ربي ربوني هلي وحب الناس وسعد الناس، وربيت عيالي نفس الشيء والله ربيتهم يحبون الناس ويسعدون الناس. أنا ربيتهم على هاللون عيالي، ربتني أمي وأبوي على هاللون، كلنا خوان والخوات كلنا نفس الشيء. أنا ربيت عيالي نفس الشيء، يسعدون الناس يحبون الناس، وليه الحين ربوا عيالهم بعد نفس الشيء على الصلاة. إيه نبون نصلي وإحنا صغار، أنا وأختي الكبير اللي يريد في يده عند الباب. أنا ما أعرف أصلي، أصلي وايد بسلم وحب مني وحب مني ما أعرف، والحمد لله تعلمين الكبارنا عرفنا الصلاة عرفنا شلون الحياة، يعني الحياة حلوة يعني أول الحين الحياة وين الأول وين الحين، لو ما الأول ما لحقنا عليهم بس أهلنا علمونا كل شيء. وأنا أتمنى البنات يصيرون حلوين حق أهلهم حق أمهم وأبوهم، يبرونهم يبرون والديهم. وأنا أحبهم صح، نصيحة مرة مرتين ثلاث مرات إذا ما رد الواحد بس خله، لازم تنصح في حياتك دام أنت الله مخليك تنصح الواحد في كل شيء، حق الدين حق المعاملة الزينة حق حب الناس حق حب الوطن حق حب شيوخك وشعبك. شو واحد شنو يبي في حياته؟ شنو يبي؟ طيب مرة ثانية لا فنقش الواحد، لكن دوم أنت حي على الدنيا لازم تنصح، لازم تحط بالك على ديرتك،